كيف القدس؟ الحمد لله. מה העניינים? אתה שומע אח שלי, הכביש סגור כרגע. الدنيا هذا اللي كان ناقصني، هسه بكره بطحوني من الشغل. شو في، كله تمام؟ فيش حاجز على الفوت على البلد. אני ממש מתגעגע אלייך. אתה רוצה תתקדמי? תגיד, אתה יודע מתי הולך להיגמר כל המצור הזה פה? אין לי מושג. تيرو تيرو مع ميرا كل شيء تمام. احنا عم نمرق فترة مش كتير منيحة. אני אח שלו نعيفت بشروط لكحوت. نعيمي، وجيت أقول لك إني أنا بحبك كتير كتير كتير. بس كل هذا الوضع كل شيء بيرجع تمام.